سيداتي وسادتي، أسعد الله أوقاتكم. هنا إذاعة الجمهورية العربية السورية من دمشق. صار في إلي عالم هون أكثر ما إلي عالم برا. هنا القاهرة من دمشق. أنت أصل الإذاعة والإعلام كله. أنا كراكيب مدحوشة على رف كله غبرة. هنا بغداد، هنا الجزائر، هنا صنعاء. وقت كانوا المسلحين تحت بيتي ما طلعت، هلا بدك يعني اطلعوا وانتو هون؟ هنا القدس. راح ما رجع. هنا دمشق من دمشق. ما بقي لنا غيرك. غضبنا يا بابا كمان، ما بقي لي غيركم. من زمان وعد بنتي دينا، صار لازم اطلع شوفها. حلب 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 حلب. هون القطار لحلب ان شاء الله. يعطيك العافية حبيبي. أهلين رفيق. عيسى عبد الله ما غيره مذيع. أهلا وسهلا يا زميل. عيسى عبد الله مطلوب احتياط. أنا It's outrageous يعني. Yes. اليوم حلو ودافي. موقف مؤثر كثير، حس حالي رح أبكي. إيش في خيو؟ إيش عم بصير؟ طايلكس. قلت لها إنك بتحبها. استنونا استنونا جايين. مشان هيك راجعة على حلب. يلا على الله. إيش في؟ واقف أنت وياها. سيريا تيل، سورية بكل اعتزاز.